يمسفلين زول فلاون مرحبا يسون ثويلتنا بوساقي ثويلت أول اللي عندها ماكني الزرام toujours أول ذا نواني ونا نسقردش أين دني ويا الساقي. donc ماكني الزرام إلى قارا أمذان ذي سوسم وذي تسو تقسيطاقي نغزا خاطر كني الزرام depuis يعني le 7 juillet mais commencé ونصدم هذا والصهيوني أفثمن غزا الموثا وتحفي سارة يعني مجرح toujours تزادن إذا من تزل دي ثمورثني لحالة الساقي إثمنات غزة ماشي ذي الحاجة يصفراحن أما كني الظلام يعني عدان 2000 الموثا يقلحقن دي ثمنات غزة عدان 9000 مجراح les dégâts يعني دي ضران دينا ماشي ذي الحاجة أري قبل ومذن. donc الساقي نتراجو يسوالني وكنا غادي نكمل في قصيطاكي غزة كني الظلام اي مسفلين يعني امي دارا نحبوس من غياكي وسناكي يعني يطس يقدم عن ادفغن ثيفراث يعني مي منالن مضبرن نتمنات فلسطين هكذا هكذا مضبرن هذا هو الصهيوني منالن دي مصر يوكني أدفن ثيفراث يوكني يعني هذا مشاورنا في كل يوم ذا شاري طالب أكني ظلمت يعني أيضا فلسطيني يعني يطالب أيني حوايج ومذاني وكنا ذي عشت معيشت يعني normal من تسعة ميض يزدوموندي الحوايج ذا شو يزدوموندي وكني هذيك الحصار فلاس وذا الديني فردان يوكني يتعدي الماكلة غتعدي هذا دواوية ثمنات غزة هذا الدين les aéroports نسن les ports نسن يوكن تكشم توغال ثمنات غزة أكني ثلازيك يوكن هذاك ماسين يعني ثم عشت نسن من ثنية مياض mais هذا هو صهيوني يبغي يرى المطالب باقي نسن ولا نتا غيصدد فلاسن ينايس نلاق المقاومة يا ناس السلاح ذا نشتاقي أيضا فلسطيني ماشي الحاجة قبل. donc ما كني الزرام الساقي يعني يغال يكماصي من غي ثغال المحنة غير ثمنات غزة وغال إذا من. donc نتراجو يعني سوالنوني وكنا نسقردش اول كيدون انروح ادنطف اسيولا مزوارو وكيد كيما حميد سيتيزي وزو اسني ازول فلاك كيما حميد. ازول مع ياسين السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله ثاني مرحبا يسك كيما حميد. كعوز ربي كعوز ربي ياسين جماعة. يعطيك الصحة. فكان على مكاكيني donc c'est l'échec des pourparlers palestino-israéliens. Exact. فكوالا كاين تمزوار كلي c'est triste, c'est vraiment dommage خاطر c'est une situation quand même qui touche de plein fouet la population civile palestinienne. رشنا غزة ne cesse de mourir. La désolation est grande, c'est vraiment triste de voir cela. هي كيما ويصفر حرام الكل ولكن كيما في الجهة النظام كاين فاكن ولا les négocateurs palestiniens اسماعيل هنيه وكذا خالد مشعل les responsables للمقاومة في غزة الا فاكن ولا كاين لا plus encore ils vont élever la barre l'indépendance de la Palestine en général. شنو الغاية الكل؟ C'est impératif l'indépendance de la Palestine. L'indépendance de la Palestine, c'est le noyau de l'existence du peuple palestinien. Il ne faut pas qu'il le lâche خاطر هناك اتوصل هذا وش في هذه تسميرنا. فكولا كاين Israël ne doit pas doit comprendre le problème globalement. إلا هذا السالين la barre سنين كني نبغى l'indépendance de la Palestine tout entière. تمزوارث ذا ويسنين دينيغ les gouvernements arabes, les États arabes, c'est vraiment triste خاطر غير ويقاد كيس la position نسان. J'aurais voulu, j'aurais souhaité voir le gouvernement algérien prendre une position honorable comme la Turquie. على الاقل هذه يسمح هذه يسرح le peuple algérien va se manifester من le peuple du Yémen. Quand même, l'Algérie, elle est historique, c'est un peuple qui a souffert, qui a vécu les affres de la guerre, 132 ans de colonisation. لا تشفوا ياسين لا تشفوا التاريخ خاص نضيض le général de Gaulle يظل l'autonomie interne. Exact, oui. La Kabylie, كنا الناس نتنغرا في la Kabylie كيما عزيزا نتنغرا في l'Algérie. L'Algérie. سني la élevé la barre الناس كيني il n'y aura pas de paix tant que l'Algérie tout entière ne serait pas indépendante. ذا صح tant que تدوكل ماشي الحاجه السهله. على سبيل المثال donc المفاوضين الفلسطينيين الا قال سالين la barre سيني اسرائيل نكون يحرم ثلاث سنين كوي نوغال محندي يموت يموت ما قال المثل كازن même s'il faut qu'on soit exterminé, mais جماعه اللي ما يلزم ما نسرح وياكي le but fondamental, celui de libérer la Palestine tout entière. ولكن الى على c'est les responsables palestiniens. ماذا ال responsable algérien والله غير c'est un déshonneur pour le pays. على كل حال le déshonneur ne les importe peu, ça veut dire ne les touche pas. وزندوق على المعنى لو كان زندوق على المعنى ذي ال peuple algérien qui demande la démocratie, qui demande un état de droit, qui demande à sauver son pays. Maintenant, il a muselé la société d'une certaine manière. وقال نمدة سيدي رب العالمين ان شاء الله عبر التاريخ اللي يشهد في اللسن يعني شويه كيا ثربعة عبد القادر بن صلاح ثربعة احمد يحيى ثربعة غول ثربعة عمر بن يونس ثربعة كيا كل هذا علم باللي c'est un déshonneur pour notre pays. Je rends hommage à travers cela aux combattants palestiniens et la résistance palestinienne qui affronte le monstre sioniste. Je rends hommage au peuple turc, je rends hommage au président Erdogan, ربي رجز العالي غادي ربي ان شاء الله والناس c'est un honneur de voir un président élu au suffrage universel. ان شاء الله l'Algérie عما الساكنه تسعة كاين تسعة الرئيس ناس ماشي الميت انا نسال الرئيس ولكن ماشي تي غادي غادي ال président يجي لنا كاين légitime ولكن لو كان يتسحر يعني غادي ي démissionner. لكن كما ياسين les peuples arabes الكل doivent prendre la leçon de toutes les manières. Tôt ou tard, leur tour viendra. خاطر غير اكنت غير تمطر كما تدين تدان. Exact. C'est vraiment dommage. C'est vraiment dommage de voir des enfants encore mourir. Mais يرحم ربي شهداء نسن وبياسن نصر ربي نصرا عزيزا مقتدرا. اثني السلام عليكم ورحمة الله. يعطيك الصحة وعليكم السلام. ثنميرت نكاك مثلا حميد يعطيك الصحة فوالينك نروح هاد نتفاسي والوايض وكي مثلا حكيم سيف قايث اسنيني ازول فلاك حكيم. ازول فلاون ازول وكاد الجهة المغاربية. مرحبا. أدن فكرينا في غزة ياكي. نعم. غزة ياكي فلسطين يعني. c'est-à-dire donc يعني نزرق لي شي يزرون. إبين جماعة كان مصر سيفوني وتنسمع نارا. يبان كان كاكي مثلا جماعة مصر يبان c'est préparé. تفكر l'exemple تورا محمود عباس ال président فلسطيني شو تاع شيدوش il est pas diplomate يعني politicien يعني c'est-à-dire il va régler زرارة كيني شغل c'est louche. تورا فلسطين كي لو كانت تاخذ في الرواق impossible تفرو. وديما تفرا المغرب ديما نستقوا عرفنا كي قطر السعوديه اقوى كذا كي c'est-à-dire تفكر des revendications هذا نشفوت اذا بقات régler une fois pour toutes مود كيرنا اقوى كذا كي تفهم سيوس الهضره وتفروا راه تيسنات اسرائيل كي واش تبومباردين تروزونتن كتعبدا تقوى كنا تخدم l'arme nucléaire مع تبريبارين الحماسه تبريبارين السلحه كيما عمر مع تبريبارين تكون كل عامين هكا كسكوسيني وسنتين. تورا فلسطين كي تورا ما ذهون تدير السلاح c'est-à-dire légitime défense هذا revendiquer تامورت نسن automatiquement. Alors دا تورا في خامنا بنو الجوامع بنو الشعب c'est-à-dire تورا c'est comme ça. فلسطين اسمي اسرائيل تبغى الشوال يا ناس نوثين يا ناس نرسم يولا شنو بقى نورا الدين تقن العقلية اللي كاينين. اما المالكية كاين العراق هذا نحكم الفلاس crime contre l'humanité زعما ديك حاسبن عيني كدها اي انا هو يا اسرائيل شو خدمت يعني c'est des preuves à l'appui. يعني الشعب الطوفانات يمشطوحن شحال الموتات شحال يخاف يتبرمج شحال سكوت ينتن ويسبر le monde كي un Pokémon كي الشيف اللوني كي انا pas capable de يوثق السناي démissionner. Je demande juste الحاجة الناس كل صبر الطم respect الابراهيمي ال responsable الجزائر تنقلوني ساعة كرسي يوا démissionner, c'est un honneur démissionner بلوك ثماكي لا تشوف اسمي الابراهيمي زار ماشي ابراهيمي ابراهيمي ساعة ثاني تريكلي تمساون العراق ولا donc démissionner في parce que c'est pas sérieux يضرونا في فلسطين تيسنا مصر بايني كشفيتني ضربي يعني وأبوسي تفرو ديالك مصر لو كان مورا النظام يتمر حالة ديالي شوية تنطمع لكن العقلية ينو مي مسفهم باش تفرو مصر راه بلي كنت تفرو ورا يعني باش تفرو يعني اذا قال لي l'opinion internationale تيليموني الصح يعني باش يعني كان تفرو تاع تورا فلسطين سعى الحق revendiquer كانت تنفسرو زمان تنذكر تورا تفنون يخامن كان قيمة كاكي هو هادشي ديجا تريما باش الشعب وكاكي الامريكان يموت في نوار كرد تقدر يعني وتحسن في les droits de l'homme مساكت يعني فلسطين كاين تحسوا يا اخواني كذا قبايلي دابا كاين ديال فلسطين حماس الراس c'est des terroristes, c'est l'Israël des terroristes bombarder revendiquer les droits تاع الحق مقاومة. كاين je suis pas terroriste, je suis pas un islamiste, je suis musulman, mais ساعات الحق ب revendiquer هذوك واذا من الربش تكسب هي تكواد الجناس سوق الزرن لان كرخم لا les marches des Européens contre la guerre contre اسرائيل كاين يتخدم وستعرف العرب تورا ال problème دا شوز عرفنا كيما غرات الى قرات دوكلن الى قد سوف ادفن الموقف ادفن جيوس ادفن الموقف تموت الجزائر دوغالا mais quand même شوطح كاين غير لا. Mais ça va شوطح quand même عاونت النصاريين c'est-à-dire لا الحوايج حقيقية et pourtant نبعد في الناس نقول normalement نقيم بعيد mais quand même اذا شوطح هكا وجد عارف كان سنين غير 25 مليون دولار et ça va تعاون في الوقت سنوين mais c'est pas. En fait يعني ادنيني يعني المعاونه الجزائر ماشي ميذا الساقي يعني ماشي المعاونه الجزائر ماشي ميذا الساقي كما صار نسمكتي كان يعني المعاونه ينس تلحق ينصم مقرن سكواسمي يعني les années كي ثينغورا طاس ثمود mais justement إلاق أترنو كثار إلاق تمود يعني كثار بين كي تخدم كاي. نقطة mais je demande عرفت أنت l'ambassade إسرائيل هذه راسينا ما تعادتني فكاكي إيغور زرم تخدم ديكشن الرافاج الشعب الفلسطيني مازال كتشوف l'ambassade الامريكان سموتيك mais vraiment انت اللي يعني l'honneur انا دوك نتي بزاف فلسطين سينتقل ساعات الحماسة كانت revendiquer les droits كافن وقالت لي كافن الى قدر نتصار لوسن c'est normal وكي automatiquement يولا شنو ما تخمم الدولة لا قد تسعو l'armée لا قد تسعو السلاح باش تكمل بزاف. Je demande الدولة ياكي اتفا directe les revendications officielles بلي كان اسرائيل كي زاين ولا شك mais c'est que j'ai remarqué هذوك les اسرائيل يعني ولا شك علاقة j'ai remarqué diplomatie سكسيك وعلى كل حال تسمحتي هو ربي غير الدنيا كاين توزيع الدنيا كاين خير وكان يخدم لنا واحد السياسي لا ولا بشرا واحد لا تهضر ما كاين c'est grave. ايضا اني الله تمر في الجزائر الموقف دينيس. ديال الويكاند كاين غتشدغهم ديال السنه. ان شاء الله. Criminels بزاف. يكون نهار سيدي les têtes de حماس c'est politique. يعطيك الصحة مثلا حكيم أجني ثان فهو قد موضك، يعطيك الصحة. أنا نروح نتفاصي والويض وقد مثلا الحسين سكقفوس إني أزول فلاك الحسين. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا يسك، مساء الخير. أنا مرحبا يسك فلاك تشيني. الله يسلمك، يرحم والديك، بارك الله فيك. يعطيك الصحة، تفضل أي مثلا الحسين يعني. اي تسلى نكون اك نسلى. صحيح، bon كيبغي commencer يعني شو ولا ربي سبحانه. نعم، سبحانه. الله ينعم عليك، اكيد ديما ربي سبحانه. وبعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت الاعراب امنا قل قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. Donc les قال ربي سبحانه، صدق الله العظيم، يوسف يا يدينا في الاعراب. Alors باش يدينا الاعراب لنا شنو من ربي إلى الرسول صلى الله عليه وسلم إلى سن وسومين مالا بصح سنين دوك ينشهد نسلم بصح الايمان ويشبان تقول ونوان الو. ايك دس ايك كمل اولينك ايك تسلا ايك مثلا الحسين. إيه يعني ذا شي بغي غاديني ايك مثلا ما عرفت وين يقدر غزه وين يقدر كثورة ينسلمن، يعني داين يكسبليسين مليح يجرحوا لون خاطر باش كرزر اعرابن فرقا ورتفنا راه ربي داعين الاسلام داعين الايمان بصح نثنيا ورومي نرى ويدينا اجماتنا ما الوقت من الرسول صلى الله عليه وسلم الاعراب ولاش يديفون ولاش يديفون contre الاسلام من الاعراب و من ذيك خدمة ذيك الوقت النبي صلى الله عليه وسلم من défend contre النبي صلى الله عليه وسلم من ذيك خدمة الحلف ذو المدينة contre الرسول صلى الله عليه وسلم. الى كان غير قبل التاريخ ونزر باش يقدران باش نزر بليك ويدي داعين العروبة من بلا الاسلام ويجي يقدر مليح الاسلام ويجي يقول الاسلام مليح. مراد نروح على يقدرون كيك غزة ويديك تفنق ربي في اسم الاسلام انتفض ساعة الشجاعة اثان كتن نتشبه لنا كيدينا كما ربي قال يا وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. Donc وين تفنق ربي وكم من فئة قليله غلبت فئة كثيرة باذن الله. Donc وين تفنق ربي سبحانه وين تفنق ربي سبحانه ادي يوم وذي الشم وذي انتصر. الو. اقدر نسلم. الو سلمى دقما. اقدر تسلى كملا والين كاك مثلا. إيه. يعني ذين يحزن مليح مليح ذين يضر مليح ذين يشقان مليح ما راه كيمورا كوعرضن عطاس العاد سنطاس تمثايا ديون المقال يثبت البشير الابراهيمي وما ادراك ما البشير الابراهيمي اليون ومسلم ومقال تمثايا باش يدينا يعني في الحالة كوعرضن دين سلمان كليساني 40 50 ديك l'article يسمى رمونا بالوهن يعني وصلنا الضعف نقطة الضعف أني إذا هذا كان ما إلا شفيغ le début l'article دينا إن القوم فهمونا ودرسونا وعرفوا ضعفنا فرمونا بالوهن في مقوماتنا. Donc عداو النص من نكويت باش نقاط الضعف النص باش نقاط القوة وصلنا الحكام النو وصلنا العلماء انتفض ستون لا تفتون يا عجبا يا ربي غتفتون باش نسلم هذا غينسلم تفتون باش الشيعة contre السنة والعكس صحيح. يعني من برا الحالة انت يعني باش تزرز والله امو داري النو امو دنو غادا راه نسلم في النار صح انحارب الطائفية انحارب العرقية parce que الاسلام يسبب يحارب الطائفية والقبليه le tribalisme. ايدني مازال. نعم نعم. اي مثلا تسمح يعني تيكا لا نسيول نويضا غيتراجعون اكدين نعطيك الصحة ثنميرتين كاف افتيكتين كيد مودض نروح هاد نتفاصي والوايض واقي ذيك مثلا بن عبد الله سيت المسانة سنيني ازول فلاك مس بن عبد الله. ازول السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الاخ ياسير والله عندي تحية، اولا عندي تحية خاصة. نعم. يعني كاع les vieux et vieilles algériens et algériennes. زعما de ma part c'est spécial هذه، كاع les vieux et vieilles algériennes de ma part نضرب لهم تحياتي. يعطيك الصحة. اخي انا والله راكي انا نشوف التلفزيون، انا je suis contre اسرائيل، je suis contre les Arabes، je suis contre moi-même. نقولها لك راني je suis contre moi-même. انا عندي السؤال برك، انا هاد الاسرائيليين كي باغيين راك معايا ياسين؟ راني نسمع فيك الاخ عبد المنعم. دوك هاد الاسرائيليين كي هادو المزاج العام في اسمح لي ياسين. نعم. هادو les Arabes باغيين يحرروا فلسطين من اسرائيل، وين تذهب اسرائيل؟ كاينه حاجة يا اخي، والله كاينه حاجة بالمالورو راه كاينه تما، c'est comme un tremblement de terre. لو كان ما تكونش كاينه حاجة ربي ما يديرهاش. سمحوا لي الا كانت شي حاجة. une deuxième fois نعاود نتكلم على الكبار تاع l'Algérie. Merci beaucoup et au revoir. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة الأخ بن عبد الله. سنين ثنميرتينك يا فوسيولينك. نروح هاد نتفاصيل الوايض وكي مثلا حمزة سيف قايث. أسنين يا زول فلاك ماس حمزة. أزول فلاك. مرحبا ياسين. لا بس الحمد لله سوال فلاك يا مثلا. الحمد لله وليدي ياسين. الحمد لله. شوف ماشي تشوف اسمع مليح. نعم. اليهود عندهم حصيفة. عندهم حصيفة مع العرب المسلمين ومع المسلمين. من نهار بدات الدنيا، من نهار بدا يحارب الرسول صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاة والسلام، ما يحبوش الإسلام. من بعد ولا فرعون على كل حال دار فيهم اللي ما يندارش، يسالوا حسيفة لمصر parce que c'est فراعنة. ثانيا كيما بدات الدنيا كيما راح تخلص الدنيا باش تستقل غزة وفلسطين إن شاء الله، mais حنا on demande pas mieux. ما الله يعلم ما شكيتش كيما بدا يحارب فيهم الرسول صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام، كيما راح واقيلا تخلص الدنيا الله يعلم. ما كانش العرب المسلمين وراهم كلهم ساكتين، ما عندهمش الإيمان، ما كانش يعني ما يسعف، ما كانش يعني اللي يسعفوا بالرسول صلى الله عليه وسلم، يعرفوا ربهم شكون اللي خلقهم، الرب واحد هو اللي خلقنا، والرسول داروا إلى وسيلة باش الأمة تمشي باش تكون على الحق. هما ما حبوش يتمعوا على الطريق الصواب، قال لك الأقوال كثرت والأفعال نقصت. هذا اللي رانا فيها في هذا الوقت، الهضرة كثرت، نهضروا دوك الناس كبار ما عندهم ما تنجمش تواسي. نطلبوا لهم ان شاء الله النجاح والنصر ان شاء الله في غزة وفي فلسطين وهذه، mais لازم هي تبدا من مصر، les frontières ينحلوا يخليو الناس اللي حبت تجاهد في سبيل الله لازم يجاهد، لازم الجهاد، خاطر هادو ما يحبسوش اليهود وما فيهمش الثقة، ما كاش ثقة، y a pas de négociation، on peut pas négocier، c'est des menteurs. اليوم تهضروا معاه هكذا غدوه يدور عليك، ما كاش خداع، اليهودي خداع، ما يتامنش، ما عنده لا دين لا ملة اليهودي. هذه هي الكلام اللي راني نقوله لكم يا العرب المسلمين، يا المسلمين، وراكم يا العلماء اللي تقولوا احنا علماء وزعماء، وراكم نوضوا في امور الوجاه زهالي، ينوضوا في سبيل الله يجاهدوا. ابدا خليو الناس اللي حبت تجاهد، خليو الناس اللي حبت تروح تغطس في مات اليهود هذوما فراغ، تغطسهم في البحر، ما تخليهمش الفلسطينيين، ما تخليهمش غزة تروح، ما تخليهمش القدس تروح. لازم حنايا لازم نوضوا اليد في اليد، لازم العرب كاع كيما الترك كيما لازم كاع اليد في اليد، كيما الجزائر كيما كاع. اليهود c'est le gendarme international. السياسة هذا اليهودي. هذا اليهودي n'est pas négociable. C'est pas un juif négociable, c'est un menteur. C'est un sioniste menteur juif qui n'a pas de confiance en lui. Alors moi, ce que je vais vous dire maintenant, واللي حبوا العرب عندهم الايمان، خاطر يتحاسبوا امام الله غدوه من غدوه. لو كان ما ينوضوش وما يديروش اليد في اليد ويحاربوا يمات اليهود وين يكونوا، راهو ربي غدوه يحاسبهم في قبرهم الى يوم الدين. ما يسلكوش لا من الدنيا ولا من الاخرة. الدنيا هذه خلاص كاع نموتوا حنايا، ما يبقى غير وجه الله في الدنيا. تنجم تزيد دقيقة ودقيقة تروح الدنيا، زلزال تروح كل شيء يروح، نبدا يشترك كل شيء يروح. Alors يا العرب المسلمين، يا المسلمين، نوضوا عاونوا خاوتكم، ما تخليوهمش. نوضوا الجهاد في سبيل الله، نوضوا في الجهاد في سبيل الله. ما تسمعوا حتى واحد، ما تخليوهمش يديروا لكم معارضة. المعارضة هذه هي اللي تخوفكم، هي اللي تردكم من اللور. لازم تقوموا بالمعنيش من السلاح. انا اللي ينجم بسم الله، واللي ما ينجمش مريض ولا شيخ كبير يريح دخوتي. يا كاين الناس اللي عندهم الايمان وعندهم النيف على فلسطين وعلى غزة وعلى القدس. انا راني مع القدس وراني مع الرسول، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم واهله واصحابه ومن والاه الى يوم الدين. وانا راني اليوم راني نقولها، راني في الحياة ونقولها في قبري ان شاء الله، واللهم يثبتني احسن الخاتمة ان شاء الله. هادو هما العرب، لازم يتحدوا اليد في اليد، ما يخليوش ياكلوهم اليهود. اليهود كي يشوف هكذاك العرب ما يعاونوهمش راهم يزيدوا يديروا الضغط عليهم. هذه هي لازم، ولا كاين des hommes politiques ويفهموا السياسة. اليهودي راهو يسامح السفرة المسلمين من بدات الدنيا، من وقت الرسول اللي حاربهم من هذاك الوقت، وزاد يسالح السفرة في مصر من هذاك الشيء تاع فرعون، من هذاك الى يومنا هذا. Alors لازم ويحبوا يسمعوا بسم الله، وباش نبقاو حنا الاقوى. القوة القوة القوة، هضر في مصر، هضر في غزة، هضر في فلسطين، هضر في سوريا، هضر منا. لازم الاتحاد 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 الاتحاد، باش ما اليهود ما يديروش فينا واش يحبوا. لازم حنا هما les commanditaires، حنا les gendarmes internationaux du monde arabe، حنا اللي لازم نكونوا قويين عليهم ولا عندنا ايمان. ماشي نروحوا نصليو في المساجد الله اكبر ورقد خاوي، لا لازم نوضوا. انا ما ولا ما انا انسان كبير ما يهمونيش يقول كذا، عنده الحق اللي كان يهضر جوات الربعه ولا واش، قال لك الناس تهضر بزاف غير يهضروا، بصح المعاونه وراه. المعاونه لازم تبدا من ال frontière نتاع مصر، يخليك تجوز السلعة وما يخليهمش، خاطر السلعة تنجم تديها اليهودية للصهيونيين، ينجم يديو السلعة. أيدني مثلا حمزة يعطيك الصحة أفوالينك ثانميرتينك في تيك ذاك أيدني يعطيك الصحة تيك النظام أي مسبلين نروح حد ريغيم يمشطح ودن ولا غرون إن شاء الله. اي مسلنا تمسبلين ثيكتنا راوندني ازول فلاون مرحبا يسون ثويلتنا اولا تللي. donc كما كني كماساس مقبل اول ناس كي ديني يعني تامنات غزة كني الزرم من بعد يعني نحبوسي من غيني دي ضران اليوم ثاقي ضرنت يعني المشاورات يتمنات مصر غير مضبرن المقاومة فلسطين حمس أكذ يعني مضبرن وهذا هو الصهيوني. انشتاقي يعني كفا ولا شو فيها يعني مسفهم les deux côtés يعني من بعد الساقي امنو يوغال لكني لا نسمكتي كان لحقن الساقي 8 مجرح جالس 3 دارشي مشطاح يعني الصفيانات ماشي المقاومة جرحن 8 يعني les civils les citoyens simples يعني يحوزن اد نسمكتي كان يعني les dégâts عندي لحقن اليوم ثاقي لحقنا ميث 42 لاكولاث اكن تزرام يعني la rentrée scolaire كوسانا قاعد يفدون mais ذي غزة ماشي ذا le cas c'est pas le même cas عندنا خاطرني يعني ليكولاث اكو تواهدنت سبيطارات تواهدن انشتاقي يجالي حالة غزة تلحق يعني ارثيلا سماكني قارن السقايك ذو أغزاوي تراجو كان النيس هجانت أرين سلمان مرة يوكني المؤسن مدن فوسي وكني أدفدن يسن يوكني أسن في كل المعاونة خاطر لحالة يثمنات غزة سورتو أكني الزرام 9000 إمجراح يقلحقن كثر من 9000 إمجراح يقلحقن الطاس يكسن يعني أثناني ليطا وزميرنا يعني أثدو الموت ما إلا كرا ولاش وسندي في كنافوس ما إلا كرا ولاش وثني سوفغني وكنا ذاوينا خاطر الزرام أماكن الزرام مثل غزة تسفيطارة ثكتو هدن الدواوي اختصرنا خاطر تريسيتي ولاش وسعنا على تريسيتي نشتاقي جا لحالة سيما أثدو أروين نديري. نروح هاد نولي الفيتياكي ودنو على غرو إن شاء الله. الرد النهائي حول الموقف الأخير الذي تقدمنا به. حتى الآن يحاول فرض ما يريده، وهذا مستحيل أن نقبل به كفلسطينيين، وعملية التسويف والمماطلة مستمرون بها. أمامنا حوالي 5 ساعات، نأمل أن نتلقى رد قبل ال5 ساعات حتى نستطيع أن نحدد الخطوة اللاحقة. الوفد الإسرائيلي غادر والوفد الفلسطيني سيغادر قريبا، وأنا أقول أن الأمور ما زالت صعبة جدا وليس هناك اتفاق حتى الآن ما بين الطرفين. استلم الوفد الإسرائيلي رد الوفد الفلسطيني وطار به إلى حتى يعرض على الكابينت الإسرائيلي. الاحتمالات ضعيفة جدا، وأنا أقول أن الأمور يعني صعبة، ومن ناحية عملية ليست هناك جلسات إضافية في هذا اليوم. أكا ولم يسمثنا في ستمثين أول يعني يمضبرون يروحنا ثمنط مصري وكنا مشاور وكنا داوين لهنا يتمنى غزة يعني اشو دنان بليك لحالة سيما الصعب هي المشاورة ثاقي خاطر توجور هذا هو الصهيوني طفق والي نس انداغ اي قار يلاق يعني المقاومة كي تكسس سلاحي نس انش ثاقي هضرنت فلاسي مضبرنا كي يروح سي فلسطين نان بليك ماشي الحاجة أرا قبلنا خاطرني مايلا كسداسن يعني أين سوايس اس ديفوندينا في اف سن سيتادي يعني تبغيض تنغض كان كاكي تبغيض تكسداك تمحقض. انشتاقي وين تولا اثنين الناس ولا كني ينطف قوالنا نشتاقي دي جان يعني يمنوغ اذ يغال اكني لا قوسناقي عندنا كاكي نروح ادنطف يونس سيول وقيد مثنا صالح سيفقاية تسنيني ازل فلاك مثنا صالح. مساء الخير وعليكم السلام ورحمة الله. والله البيتي قلت كلمة كان كان نزوري عزم الأحمد نيغ نو كان نزوري صلاة توني كومبا كي خدمة كان صار عرفة الله يرحمه. بلا كان صار شوية كان ليستوار باللي لي باليستينيان مازال لي كومباتون في غادي كان تري كوستيم زارتورا ماني لي بويسونس امبيرياليست غينيان استعملت اسرائيل في باللي تسمي دونك يقول ضرب لنا من بيسونس لو كان لو كان اسرائيل ساكيني ساعتها يا با لا ريزون داتر اسرائيل كي ساكيني لو كانت كيدير ولاش ديالها وتيدي ورا اسرائيل يعني ساكيني بلا ساكيني استعملت لي بيسونس اوكسيدونتال لي بيسونس امبيرياليست سي اون بكتيري الى قاتل اسرائيل بلي غادي السلاح بلي شوش الموند عرب سورتو الموند ميزولمون سوا شتاكي تعيش الامريكان سوا تعيش l'armement donc ils vendent l'armement et tout le pays اللي عندنا هو اما لم تخدم كي بزاف زوري كيما خدمت كني جبت كني c'est pour légitimer en quelque sorte وين سي parce que c'est dans les coups d'état لو كان تورا بلي الى قدمنا مثلا مازال عرفنا روحنا تفوضا بين فما كاين يعني مازال تورا اللي جبت من جمال عبد الناصر الله يرحمه ولا شنو المفاوضات المسلمين تورا بشكل سي يعني ديجا سكاندال اسرائيل يعني ترى كلير نت باللي غادا سكاندال ليجيتيميتي مثلا سي با بريزيدون دو لا بويسونس اراب نروح لي باليستينيان في دي بسودو سي دي بسودو في دي بسودو ديريجون دو لا باليستين ما العاز ما قلنا مدينه دايور لا ماجوريتي ساكنين ديميسيوني في لي زيتازوني اسرائيل يتعيشوا قدام صحاب الانفتاح الور كون نتنا ليجيتيمي غادي نخدم اقلا نروح شنو رحنا شنو رحنا تركي تركيا يسعى ساكنين النفوذ بالمنطقه هنا سعى il va négocier en position de force. انا في الجبهه التحرر الوطنيه قال les accords d'Évian abandon الله يرحمه il s'est pas lancé la table. اللي نخدم des cérémonies رحنا نستهلك قرنا قلا غنصوب يعني تديني زعما نشوف ديال c'est la résolution 2 2 4 2 3 3 8 67 ou 73 c'est-à-dire كاين كنت la résolution والفريه اليمانيه كنا نعرف الناس غادي décider ادخل من كيف مرا الجيري فهمت يورا با يورا با بعد ديالها الخادعه الخداع بلاد ويدير شنو كيخدع اعرف انت من انت لو كان يكون ربي غادي l'Algérie les plus défiants ديال الجزائر 67 67 57 62 ونحدث انا ندير ونحدث انا بلي بينا ننطم 200 الناس سنة المصطلح كانت المشتغل يكون به نزول ساكن صلى الله عليه وسلم خصوصا من 200 ولا ما كاينش perturbation يعني كان السنة العربي هنا الى jusqu'au bout aller jusqu'au bout il faut pas que les travailleurs صار استراتيجية نحبس بلي نخدم استراتيجية دوغانا كذا دوغاني باش يخدم العربي كيف اللي كيتخلفهم كما بين العربي اللي كتبنا الاتحاد الثاني لا كتبنا العربي c'est parce qu'ils ne sont jamais arrivés à s'entendre une bonne fois pour toutes. Par l'exemple de l'Algérie, نقول les forces de l'OTAN سوا شو الإرادة ولا شو بالضبط لا الغناني وتدار لا نظر ولا واحد اخر الجبهه التحرر الوطني ديالنا الحمد لله يا ربي فرنسا فات لا شو زمان لو كان ربي شويه الكوراج اللي les dirigeants ديال la Palestine لو كان يتسلسل les tenus de combat انا ما كاين لكن صار عرفه الله يرحمه يتبان au moins يتاكد الشجاعه عليك مور عربي au moins يبغى dégager الضرب يعني déjà de la Palestine en tenue de combat. قال لك كذا تخليك انا باغي نصحاب الناس نقولش وتبان انا غير المحاربه بين المفاوضات اللي شو الانسان زين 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 عربي ولا شو اللي ندينا. في la partie ديال نفتح الحرب القوانين alors كي عرب نساقين l'actuel كي نتمول قاعد ثاني قرا لو كان يمثل في نقاجي نقاجي قريت نكون 4 غرام والله العظيم لو كان يجي انا فعلا volontaire في l'Algérie والعرض روحها يعني جيت نهاجي هذا. C'est bien dommage, c'est bien dommage. Exact. جمال عبد الناصر بومدين صدام حسين داير c'est l'œuvre des Israéliens اللي كيديروا parce que لو كان مازال والله العظيم لا تبقى la situation il serait pas كذلك c'est bien pas les Palestiniens في عجب يا ربي الطوفانات انا souligner c'est les organisations humanitaires internationales ils ont forcé au moins ils ont droit à la joie, ils ont droit de vivre heureux, ils ont le droit d'être ensemble. Malheureusement, طلع العرب نتوزيهن نكون الله هذاك دينا هذاك دينا والله نقرا تاع دي فاميلي ما كناش كنغو ولا نمشيو العالم ماشي ما كنا زايد معاك ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هذا مثلا يجوز ما لو كان ربي بالجوا مع بعض هذا هذا نفرضوا هذا المكان. يعطيك الصحة كيما صالح كيفارك ربي اف اولاكي يعطيك كذا كاكي ذا والي قرزن ولا كوني نسالم ان شاء الله هيثم نطاقين غزة ادرس لهنا ذكيس وتسوالت المعيش تكني ثلا انا نروح نطفى السيول وقيد كيما حمو سنيني ازول فلاك ماس حمو كيما ازول فلاك حمو الزل فلاك كيما مرحبا يسك كيما حمو مرحبا يسك اغتسلط غتسلط زل مرة الاول زل تمسليفين تلفزيون المغربية. يعطيك الصحة. donc مرحبا يسنا مرحبا يسك ولا كتشيني تذويل تاكينا. donc كما كتزريض اول ناس كذا اول يعني ثمنات غزة كني زرا ميكفانت المشاورة تاكي جالسن امنو يغال داكني لا. donc اشو ذا والي زمر ضغط فكرك كتشيني اماس حمو اين يعني ثمنات تاكينا غزة يعني. مس زمرد مني اش تاكين كلام تشاف بواد نتيش بواد هاد بني تمثال غزة تمثال تيك تقدير تمقرات من السيد تمثال من برا غزاويا نعيم زداغ في المطاقين صوان برن نا صوان طرن اطفقات خاطر سيكين وسنرى وصل وين كني اي بعثان في لسان غاتني حرزن في برا في تمثال تمثالتيس خاطر نزرا ويكا في دورون او ويكا في انتربريزونتين او ويكا كذا سي سمو نسن لا بيبار تمورا بارافن تمورا اللي دوران في الشرق الماس ماشي سقارون ماشي ويكا بني في كرا يكتفون اذا بوين نسن فونطون سدرا لا ديكتاتوري ضغني كرا يكسبحوين داو فوس الامريكان داو فوس الاسرائيل خدمت تمور في الاسرائيل ماشي خدمت انا عيناني ماشي خدمت السفرة باش تلقى زمرة المسلاي السياسي تمقران باللي غاساكي فلسطين إلا غزاويناكي غورانت الجيران السن وثمس السن أساكي غاسا المسلايين ماشي إلا قد خدمن دا ريزيستونس يفني غاد ربحنا راه غير مسات البوليتيك انترناسيونال ماشي غنربح السن كني زيك كني ياك ويا ني ما غن إلو بدنيا نا غزاويين ما ديفرون خازازي تمتاكي نا غاد كاكاس نا في خدمنا فينا كنتاكي عندها غاية النظام قارنت خدمنا ريزيستونس نا سيغيني وذو قافل أنا ما تكرا أنظار ما يموسن في في فلسطين الإنسان يون في إسرائيل دربح مقران خطار إسرائيل نكوني بصح نتاك زادي الروح ماشي نثني تغادي تنطف الحال أساكين إذا خير زاوينا كي غنخمم لا ريزيستونس ما في النيفو ديال المفاوضات أساكين غنتيديسيون المفاوضات مثلا تولد مسار ليجيبت ولا بلي لي ميديا لا تيليزريوين وكالي تمثلاين سو مسار شمسن بغانا تسخن نسن غاد سادا نسن تمثال غاد غزاويا عندها مثلا تيليزريوين سن تمثلايند إنغماسن أو إنغماسن سن قارنت بلي ويجي تمثال الإرهاب. كاتن باش كني غادي نباسان ولا غادي سخر الناس مي يقارن المعاصر يعني داو ثمورث إذرذان داو ثمورث عندها السادين وتشي المكدا عند راني السادين سلاح أكني الزفان في منسن فكي تمسات البوليتيك خاطر تمسات الترسيف مع تمسات الزفان بومزان بندم إذا قدم. أعصم أجمثنا حمول عناك نتفد يونس سيول أدنو على غورك إن شاء الله وقد جمثنا حكيم سيف جايث وسني أزول فلاك مس حكيم. أزول في اللون إمام أزول يخدم المغاربية سمثا. أزول فلاك يعطيك الصحة. على كل حال أين عنان الموضوع والسيء أين عنان تغادين لإسرائيل في إكثان غزة سيون نقول كيش قرنا كمية يحزن مليح مليح. أنا نبقى يعني في نيسا يكتسحب صغور أصحاب إسرائيل في غزة. أثن نزرا تنديتيا الهدنة يخدم لكنيا 5 أيام عدان إسرائيل خدماش الاختراق فينالمون تنعاود نقلنا الدق فينالمون اللي تورا نزار كلاشاني القدس الواحد لاشاني فلسطين يوم الواحد فلسطين نورمال كي دا نزار يعني يمجرحني يغلين نديرو حنا زومبيلونس تساويني مجرحني كي غيماتنا غور مغارا سيت الحاجة صغور محكمية وعرضا ونعني مرا ما يتسعانو الوزال ني ضبلاط ني وفيهم هما الكرا يعني تولان اي ثلاث في غزة تمتثل ومن بعد نوني نورمال وين تروح مع البحر تروح وين الا غير يخدم ان شاء الله شي خدام غير دينار يعني قلا كيون زمان يعني زمان قلا تسخر الزمان سي مالورو يعني في مورا عرض يعني غزة ما نتغليا وطليا بيسكي واشو والله العظيم يعني ابلط الدنطق غير يعني الحكمين يعني واش ترى اكيا قوما الدنطق قالنا كنا نحن نندد ماشي تنديد ثقل الافعال هما الاقوال تولا نزمر دنيا زمر دنيا بو الشعب تمورا عرض المسكين بصح مثلا واحد غزة ولكن شوية شقول كان وفانا مشيت لي مويا يعني امشي على روحنا غير الكرا مرات وليت غير الحكمية انا نديت بالعدوان الاسرائيلي ماشي ندير نوع حوايج نوع حوايج اي طن نوع حوايج اروحا الشيعان مع سكران وصل شي الكرا الوية كمان يعني نتراجع يعني قلت لي ديت مثلا نتراجع انا موقف هذه موقف يعني رسمي وليليون موقف يقدر صارم سمورا وعرضنايا بنا كان داروا ربي نعاونن ورباعيه غزة وتمنيات ان شاء الله المقاومة غزة افودي جرزان تمنيات كتائب القسام كان واحد من كتائب الجهاد الاسلامي كذا الجبهة الشعبية الديمقراطية نتمنيات نفودي جرزان ان شاء الله نتمنيات النجاح قوساني ديك الدون ودنيا صغري ما يويتنا في النغ ولا نقال ودنيا صغري ما يويتنا في النغ الشعب غزة الصمود ثم الصمود ان شاء الله النصر يديك الدون والسلام عليكم ايمتنا صحيتو. يعطيك الصحة ايمتنا حكيم ثنميرتينك فوالينك انو غالي ايمتنا حمو غادي نكمل اول يدس سنين زولتي كنت فلاك حمو. ازول مس كمل اولينك ايمتنا حمو فيني عندنا تقسيط غزة يعني. يعني مثلا خمسات أغبل يتجوغ إذا كان بومزان خاطر ساكي ياكل ندم ولا يغران ثوريق اللي إذا كان بومزان يسوزات مرة غادي تجونيت مرة أدياف باللي يا لمزان إذا قسان تيمورا السحري الزنت ما يدلي وزن إذا مان نأمنو قساكي نولا باللي تمثال تاكي تمثال تيقادان تموغلين من البليزات يقادان إذا كان بومزان يقادان في دفاع ما نكونين ثلاثة في بومزان خاطر يا سيكلت يا الظروف ما نكونين غنروح نولي نسال الميديا نا في الجزائريين تمورا في البرامجين نغار لي كومونيكي انترناسيونال نغار لي رابور انترناسيونال وتكترا في المشاكل الفلسطيني. أكيد ماشي كان سمي زعما في القربان ماشي ديما ديما إلا قديمين سيدي تشاركيش إلا قدام كنبغي الحالة ديال سيدي تمثال إذا كان بومزان إلا قيم سليزان أو ديفيد موزكوسن أبزر من السيد إذا كان بومزان إذا قرا يونا في تالتا غفير. ذا غنا هذه كيف اول نتلي نغا والو مسلاي مسلاي نشتاقي دي ديال الجزائر من نوغ اللي مسلاي نشتاقي ضراني غاساكي ولا قرا ويجي غادان غاتمورا ولا ضراني امريكان تموراكي تتوال كارانتد ديما نسنت ما ديرين غفلان تمورا نيفون قارنو دي داخل الديمقراسي الى خلي مي تكوال ما إلا غتروحو غتسرحو هذه اللي شوال ديك نوط غزة هاد نولي غادحوس وين نيفون يبرد هضرنا راه نشتاقي أي غار ولا تقالنا راه أنشتاي هو المسلم ذا شاكين إلا قديني غتاكي بندم ذا شي حيرنا في ويكاد يخدمن يتقارن إذا داون نا إذا كان بومزان نا هو ويكاد يتقدشن ذوك حريشاكي فدي تمسات مثلا من نسيد على ساكين غنتقرب الشوال قديني بلي فلسطين أكد غزة ما غايدو دا غزاوي نا ويكاد يتجندي غزة سيديرن ساكي ذيون نطلع ذيون ذي الموند خاطر سيدي في الدوار سيدي ماشي مزيكني ذيك زمارة ديين بلي غطاسي كموسم غزة مي الميديا وتسوفون ترى شتاكين أساكين إلا قنزار التكنولوجيا في ما إلا غاساكي غيفراد أغسمحض مثلا حمو يعني كفاية الوقت نلحقد ارثاكارنت تذويلت الناغ أدني ثان ميرثاك وقاد يدفكنا راينسن وقاد يدفكن ثكتين سن أدني كان إن شاء الله درس لهنا ثمنا طاقين غزة إن شاء الله هذه حفسي من غياكي وتوغالت معيشتا كنيت لا إن شاء الله هذه حبس أمنو غاكي يقيمت كان أيم سبلين أتيم سبلينا ونديني نجاكون دي لهنا أرثيكت نظن إن شاء الله.